واش لي زامي كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم اليوم شريت واحد الموتور ديال بياجو، وغنعاود لكم القصه ديالو وكيفاش غنعاودو كامل واشنو درت ليه واي انفورماسيون غتحتاجوها غتقدروا واقيلا غتشوفوها في هذا الفيديو هذه. بالنسبه للبياجو، وهاد الماكينه هادي راه بياجو الكترونيك، سوا ديال سياو ولا برافو، ماشي مشكل. اول حاجه غنهضروا عليها هي منين شريتي الماكينه. هاد الماكينه ولا هاد الموتور هذا خديتو من الماركت بليس. بان ليا دويت مع الدري عطاني المرشوم، مشيت شفت الموتور، بقيت كنتساوى معاه، كان شو عطاني يعني الموتور مسدود وكان خاصني نقلبو وما قدرتش، فهمتي؟ حيت راك عارف حشومه تقول بنادم نحل الموتور نفرشكو قدامه. دونك خديت الموتور، قلبت داكشي اللي بان لي خصني نقلب، وخديت وجيت للدار فرتك داكشي. كنتفاجئ بان الموتور خاصو بزاف ديال البياس، منهم جوان سبي لي جوان كاملين، لورمات، فيلبرو كان خصو بيالا وبزاف ديال الحوايج. المهم غنهضر على هادشي في الفيديو في هاد الفيديو نيت من بعد. الماكينه خديتها ب500 درهم، هذاك الشيء كامل خسرت على جات شي 280 260. المهم نقولوا حنا 800 درهم باش طالع لي هاد الماكينه ولا هاد الموتور. بالنسبه للغسيل راه درت الماء سخون، وماشي مسخون بزاف، يكون سخون دافي، وتشيد ولا اومو ولا اي حاجه بحال هكا، حيت هذوك لي برودوي مزيانين في الغسيل، كيديغريسيو، كيحيدوا اي حاجه مزيته. ومن بعد راه غادي نحك هذاك الشيء بشي غاطوا ولا شي حاجه، وحاول ما تجرحش الكارتير. حاول تحيد حيت كاين شويه صباغه لاصقه في هاد الدومي كارتير، بقيت كنحيد داكشي اللي قدرت عليه. ومن بعد هاد ليطاب هادي ديال الماء والماء سخون غادي نشلل هادشي كامل وغادي نشفو. ومن بعد غادي نحاول نحيد هذاك الشيء اللي كيبقى على مده، يعني ليسانس والبرد اللي كيكون في الكارتير ولا في السيلان، كيجمع واحد الحاجه كيقولها الكربون، كيتحول كيولي كربون، وكيولي بحال شي ريزيدو ولا شي بارتيكول اللي لاصق بزاف اللي ما كيبغيش يتحيد، وداك الشيء ما كيتحيدش بالماء والتشيد. يعني اشنو خاصك دير؟ خاصك تاخد سوا دوليو سيلولوزيك ولا شي دوليو خفيف ولا ليسونس. من الاحسن الدوليو حيت كيجيني كيذوب داكشي دغيا، غتشوفوه معنا في الفيديو. وكيف شفتوا معنا نقينا ديك الجهه اللي كتسمى الدومي كارتير ديال الجروب، نقيناها بالدولي والشيتا وكنمسحوها بواحد لو شيفون. من بعد هادشي غادي نغسل هاد الكارتير الكبير، غنحاول ندخل شي لداخل في هذوك التقابي، حيت نورمالمون هذوك التقابي كيدوز منهم ليسانس، و ليسانس اصلا فيه الزيت، هو كيزيت هذوك لي غولمون باش ما كيلصقوش. دونك هذوك التقابل الا مشيو تخنقوا للبلاصه اللي دابا كتشوفوا فيها الشيشه، راه غيدير لكم مشكله، وتقدر الورمه تلصق ويخسر لكم داك الشيء. من بعد هاد النيطواياج هذا غندوزو للمونتاج ونهضروا على بزاف ديال الحوايجات، كل هضره بزاف ديك الساعه. بالنسبه لهاد الشيء بغيت نوريكم على ديتاي باش ما تعرفوني اش درت
الوغ بالنسبه للطريقه اللي كنركب بها لي غولمون ولا اللورماج في الفيل بروكان، هي واحد الطريقه ساهله وما كتحتاج لا ضرب لا والو. اشنو كدير؟ كتاخذ الفيل بروكان ديالك، كتكونوا محيدين منو لي غولمون بيان سور، كديرو في الفريكو، كتخليه يشد ديك البروده ديال الفريكو. من بعد بما برد كتشد لي غولمون ديالك جداد، كديرهم في الفران على 150 درجه. ما تفوتش 150 درجه سينو غتخسرهم ويخسر فيهم داكشي اللي لداخل. من بعد فاش كيسخن الفران 150 درجه كتحطهم واحد 5 دقائق ولا 10 دقائق. من بعد كتحيدهم، كتجي كتحطهم في الفيل بروكان، راه كيطيحوا اوتوماتيكمون دغيا كيدخلوا، حيت الحديد فاش كيكون سخون كيتاكسبوندا، كيتحل وكيوسع، وحاجه فاش كتبرد كتكمش، يعني كتقلص واقيلا. الدراري كانت هذه الحلقه ديال اليوم. بالنسبه للحلقه الثانيه غادي تكون كومبلي على المونتاج ديال الماكينه، وما غنكونش كنهضر بحال هكا فويس اوف، غيكون داكشي لايف، يعني كنصيبها وميم طون كنهضر على كل بياسه وكل حاجه. تابونا الا عجبك الكونتوني ولايك. تشاو.